الشابة في العاصمة، في هذه بلادنا، ويحيى نبيل والياس وزرناتي تاعنا. تعرف يا خويا، الربعين ما عندوش تعطيه بلاصة خلوي. الحمد لله، طبعا نخلو تاعنا نخلوه. اه يا bien. واحدة واحدة. صح شيخ، صح. هذه. وين هذه البلاصة وين؟ انا يا اخو في جيجل. يعطيك الصحة. لا لا، لا لا. وين بالضبط؟ سلمى بن زيادة. صبرت، هذه سلمى عبد الرحمن، واسمها البلاصة هذه سلمى بن زيادة ولا تازا؟ تازا. رانا في تازا. رانا في تازا، voilà. تازا اه. ولاية جيجل. قدنا منيح. او ياسين، ياسين زرناجي، ياسين شاينبا، عبد الرحمن. السلام عليكم والياس ورحمة الشوفير الله تعالى تاعنا. وبركاته. oui. او الياس. كيفاش؟ خونا. bien sûr. انا الياس. وراه الربعين متحدث. الحمد لله. ما شاء الله، اغسل اغسل حبيبي اغسل. دوش يا ام الربع. اغسل حبيبي اغسل. الشيخ.